غير عليا. يبيع البارابلويات. ايه. اروح اروح. ها؟ اروح معاك. واش بيك خويا؟ اروح اكثر. اروح. اروح اروح. يا بقيوس هذا على بالك. الموسم. اهلا بك اخويا، سلام، واش راكم لاباس؟ لاباس. راكم bien؟ هيا. معاك الراقي العشري. الله يبارك. يبارك فيك. حنا نشوفوا الناس اخويا كي نشوفوهم هكا جايزين على بالنا نشوفوا est-ce que بحاجة ما بيش كذا. بارك الله فيك. وانا كاش ما بيا هكا بالناس. اخويا راك مسحور، دايرين لك العطلة انت. شي؟ دايرين لك العطلة. كاينه. ها؟ كاينه. شفت كيفاه؟ عندك شوية مشاكل. بزاف. ساعة ساعة كي كنت تروح للخدمة ما يقبلوكش. اي. والله غير صح. والله. يعني يقول لك الحاج انا شوف ماشي دوك راني نعلم. والله كلام مصواب. اه. زيد شوية. انا عندك واحد من الجار تاعكم ما راكش تهضر معاه. واحد من الجيران. وتتريقل؟ وعندك واحد من الفاميليا ماكش تهضر معاه. بزاف فاميليا. الله يبارك. اروح اخويا. بسم الله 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 ارقيك بسم الله ارقيك والله يشفيك بسم الله ارقيك والله يشفيك. الله يبعد عليك البلا ان شاء الله وليدي، ان شاء الله يفتحها في وجهك ان شاء الله. الله يبعد علينا هذا السحور والمشاكل وكذا وكذا. بر بر بر. لاباس عليك ان شاء الله خويا، لاباس لاباس. او يخلص الحاج، ربي يسهل اخويا ان شاء الله. تفضل اخويا تفضل. صح. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. بعدين بعدين لا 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 الحاج اخويا. هذه لا لا. لا لي لا حيله. وي اخويا تفضل. مرحبا، ريح ريح ريح. هو هذا مقيوس هذا. لا لا شوية. ما تصيبش عندك ال chambre. بسم الله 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 بسم الله. الدنيا كاع مقيوسه. ديما مقطعه. كاع اللي جا. استنى طيحت. لا لا ما تقعدش هنا. بزاف عييتنا. عييتنا والله غير عييتنا. اوكي ها نعل ابليس، قلنا لك نعل ابليس ما بغيت نعلو. الله صلي على محمد عليه الصلاة والسلام. ها بك شنقولوا لك؟ بركات. حشمنا ما حبيتش تحشم على روحك، خفنا ما حبيتش تحشم، شهدنا ما حبيتش تحشم. واش ما يديروا لك؟ ها لا باس. رقيه. كيف رقيه؟ ندير رقيه. روح رقي في جهة اخرى، روح. ها؟ رقي لعمرك. وش بيك؟ رقي لعمرك. بيك سحور؟ لو سحور انت راك مسحور. لا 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 لا. او انت اديها وروح، اديها. اديها وروح. عندك مشاكل انت؟ اه؟ عندك مشاكل؟ ما عندي حتى مشاكل. علاش رميت القرعة؟ ارواح يا رمى القرعة تاع الرقية. قلت لك شوية قباح ولا دورو. هذا واحد، ها هو فاهمني. حسنا نهضروا هضره شابه. والله قاعد راح نهضر هضره والله. بصح هو هاي روح انا وديت. والله غير هضره. ما كاينش الهضرة. هضره برك. ما تهضر والو. ها؟ روح كاش طوموبيل هذيك رقد فيها. ايه فيها الكاميرا هذيك. ايه روح ارقد فيها. وهذيك فيها الكاميرا. ايه ما مرقت الحاج ولا ما مرقتش؟ ايوا الحاج حاب نشوفوه في رمضان انا مع الزلابيه. لا كاع يا قال لك نرقي لك وندير لك واعطيني 150,000 وما لك ما تزعفوش وما صحفتوش. يعطيك الصحة. السلام عليكم. السلام عليكم. oui يا اخويا شكون هنا؟ يا خرجوا برا شوفوا الناس اخويا. شحال منا اخويا؟ شحال يدير بيت الماء هذا؟ 160. ها؟ 160,000. وهذا؟ 320. هذا تاع la Chine. هذا تاع الجزائر. ها؟ تاع الجزائر ها وتاع la Chine. وكيف تاع la Chine غلع تاع الجزائر؟ ايه. سمعنا ما خدموش ولا كيفاه؟ ما يخدموش. ها؟ ما يخدموش. وبيت الماء تاع l'anglais ما كانش؟ كاين. شحال؟ 1800. اوه تاعنا في القصر. انتم على بالك صحاب ال faïence وليتو تبيعوا اكثر على الذهبين على بالك؟ ما يتكسروش هادو ملاح. إيه بسم الله حاجة مليحة زعما هادو الحال ما يتكسروش. يتكسر كيف ما تكسرش. قلت لي ما مليح كيف يتكسر؟ ها؟ تكسر كيف ما تكسرش. ها وداير له 360 ما قلت انا بالك ما يتكسرش. شريت الحديد، شريت الحديد. وريت شوف. اي وري اخويا واش بيك اخويا، تكسر. نديرو تجربه برك. والله غير ملاحة. لا بالك تكسرها. ها؟ بالك تكسرها. نجربها اخويا. تكسرها. ها قلت لي ما تكسرش. تكسر. سماك تكذب عليا انت. أودي هادو البورسلان يتكسروا تاع الحديد. قلت لي ما تكسرش اخويا، علاه الكذب هذا؟ نجرب اخويا، نشري الحوت في البحر. ها؟ تتكسر. عسما دار تتكسر دوقه. ها؟ قلت لك تكسر هذه موش واسمع. اعطيني اللي ما تكسرش. ما كاش. ها؟ ايوا تكسر لي تاعي تاع الدار. شري تاع الواسمو كاين تاع الاخر. ها؟ تاع كيف يقولوا؟ تاع الحديد. تاع التروطوار هذو. تاع التروطوار؟ اللي يجي كيما تاع التروطوار مخدوم. ايه. خرج. والفابو هذا؟ هذا ثاني تكسر. وديها بالك تكسرها. ها؟ تكسر هات لهنا. وشنو؟ هي حديد قلت لي. يا ودي ماهوش حديد هذا. وشنو؟ بورسلان كيما هذا. اعطيني الرقم الرسم. ها اصبر اخويا نشريو الحوت في البحر. ها؟ يا روح صح. روح برك ما تخبرتين هاي. وهذا؟ حتى هذا بيت الماء مليح. روح. اصبر اخويا. الله يسهل روح. الله يحفظك اخويا. الله يسهل. اعطيني نديه معايا ونروح. وديها روح. يا الطواليت. ديها هذا. الله يسهل روح. ونروح بلا طواليت انا. روح ها مليح. ها؟ روح للواد روح للواد. الواد. ايه روح. الواد. ها خرج. ها روح. ها ندي الطواليت. لا لا ما كاش هيا روح. روح الله يسهل. يطلق. راح نهبل. ايه تهبل روح للطريق واهبل روح. روح للطريق واهبل. اصبر. عندي الطواليت ها؟ يا روح. انا حاب نشوفك في رمضان تسلي. في رمضان؟ ايه. في رمضان. حاب نشوفه في رمضان يسلي من ورا الفطور اخويا. راك تشوف راك شاركت في الكاميرا الخفية. هاي كاميرا الهيكا وهاي كاميرا الهيكا وراهو صاحبك اللي بعدنا عندك. والله يهبلني. ها زيت نرفيتني surtout هذه surtout هذه. صحة فطوركم وكل عام وانتم بخير وميرسي صحيتو. وزيد الجيجل يهبل.